اوعي تتنازلي انك تجيبي لانش بوكس تبروير او بنانا او اي براند مشهور. امال ايه؟ اهم حاجه صحه ولادنا. طب عارفه ايه الاهم من كل ده؟ الاهم حاطه ايه جوه اللانش بوكس. اصل لو حضرتك حاطه لانشون وعصير من السوبر ماركت وباتيه، هتفضل وجبه خطر متغلفه في بلاستيك شكله حلو. يعني ايه الكلام ده؟ اللحوم المصنعه زي اللانشون والبسطرمه والسلامي فيها مواد اسمها نيترايت او نيترات الصوديوم، والاضرار سمنه وضغط وخلل في الهرمونات. اعرف حاله متابعه معايا في اعدادي، الطفل ده لمده سنه كان بياخد كل يوم لانشون، زاد في السنه دي بس 10 كيلو، والتحاليل بتاعته بينت ان عنده دهون على الكبد. تخيل طفل في اعدادي لسه حياته بتبتدي وعنده دهون على الكبد. هل تحب ابنك يتعود على الطعم السهل الحلو ده وصحته تدفع الثمن بعد كام سنة؟ نيجي بقى للعصاير المعلبة والنكتار، عبارة عن سكريات مخفية، مواد حافظة، ألوان صناعية. أعرف أم كانت فرحانة إنها ما بتديش لابنها بيبسي أو أي مشروبات غازية وبتبدلها بالعصاير المعلبة، واتصدمت لما اكتشفت إن العصاير المعلبة والمشروبات الغازية فيهم نفس كمية السكر. السكريات والحلويات بقى زي الشوكولاتة، الكيك المغلف، البسكوت المحشي، بتدي العيال طاقة، بس طاقة وهمية، وتسيبهم بعد كده نايمين في الحصص. نيجي بقى لأشهر حاجة، العيش الفينو والمخبوزات اللي بيرفع السكر فجأة وبعد شوية يخلي العيل جعان تاني ويخزن دهون. طب ايه تأثير عدم الاهتمام باللانش بوكس على المدى البعيد؟ اول حاجة زيادة معدلات السمنة عند الاطفال. خد عندك بقى، مصر تعتبر من اعلى 20 دولة في معدلات السمنة الطفولية. ظهور مقاومة الانسولين بدري عند الاطفال، ومشاكل في التركيز والانتباه. اصل خد بالك، سكر كتير يعني عدم انتباه وعدم تركيز، ضعف في المناعة وتكرار الامراض. طب عرفينا يا ست الدكتورة، طالما الموضوع خطير كده، نعمل ايه بقى في اللانش بوكس؟ لازم اللانش بوكس يكون فيه بروتين. طفل يعني لازم بروتين، زي مثلا الجبنة. بس خد بالك، الجبنة لازم تختار نوع يكون خالي من الزيوت النباتية، وكمان البيض. ودخله في اللانش بوكس بأي شكل عشان الناس اللي بتشتكي من ريحته. ولو خليته مقلي بحتة زبدة بلدي ماشي، لو دخلته في البانكيك بدقيق الحبة الكاملة ماشي. فراخ، فول، حمص، تونة، طعمية في الفرن، كل دول بروتين مناسب لللانش بوكس للأطفال. وعايزين بقى طبعا نديله طاقة، ما هو طفل، يبقى الطاقة من النشويات المعقدة خدها صح، زي مثلا العيش البلدي، توست الحبة الكاملة، البطاطس بس غير مقلية، والبطاطا والبليلة والخضار والفاكهة. وحط في دماغك قاعدة، كل ما تزود اللون يبقى بتزود فيتامين جديد، زي الفلفل الألوان والخيار والجزر. وخد بالك دول أطفال بياكلوا بعينيهم، يعني كل ما تزود لون زودت لهم فيتامين جديد. مشروب صحي، انسى بقى العصاير المعلبة دي، خلاص دي موضة وقدمت. غلوبنا نقول العصاير المعلبة يعني كمية من السكريات ملهاش لازمة. اعمل له عصاير طبيعية في البيت، اديله لبن، ان شاء الله تديله مية منكهة بالجنزبيل والبرتقان والليمون. تفتكر ايه اللي يخلي ابنك ينام وما يركزش في الحصة؟ اللانش بوكس وسيلة مش غاية، زي شنطة المدرسة، مش مهم لونها ايه، المهم جواها ايه. وافتكر كويس جدا، كل مرة بتحط له حاجة صحية في اللانش بوكس منعت عنه مرض في المستقبل هو نفسه مش هيعرف ينطق اسمه دلوقتي. ولو اول مرة تشوفني، فانا دكتورة داليا يوسف، اخصائي التغذية العلاجية والاكلينيكية. قولي في الكومنتات، ابنك او بنتك عندهم كام سنة، وانا هرد عليك بالفطار المناسب لسنهم.